بويا اليوم زارنا الملك الغني عن التعريف ابو حسين، شنو رايك بسم الله الرحمن الرحيم على الاردن والعراق؟ ان شاء الله فوز العراق على الاردن ان شاء الله. الف رحمه على موتاك. يعني متفائل؟ محقق ومتفائلين 2-1. الله اكبر. 2-1 والجو يخترق، لا ما نسويهم كباب. وين التاريخ؟ وين التاريخ؟ قوم حلقوم. لعبة العراق والاردن يوم الاثنين يوم 29/1، ممكن تعطينا النتيجة؟ كلهم طلعوا ارائهم الا انا ارائي يختلف. حلو. محمد. بالنسبة للمتابعين انا صحيح عراقي وان شاء الله اتمنى الفوز بالمنتخب العراقي، بس انا اخاف من شغل التعادل، التعادل نخسر احنا. اذا انتهت اشواط اضافية خسران العراق. انا عندك النتيجة يا دولة. النتيجة اتفائل بيك 2-1. نتجول بالشارع الميساني وناخذ راي احد الجماهير. عمار اخويا باكر تعرف لعبه العراق والاردن، ممكن النتيجة توقعك؟ النتيجة ان شاء الله 4-1 3 بس 4-1. المن؟ ان شاء الله للعراق. ممنون حبيبي. حبيبي السلام عليكم. تعرف يوم الاثنين العراق والاردن، من تتوقع راح يكون الفائز؟ الله يسلم حلقك. ونحن حبيبي اياد السلام عليكم. وعليكم السلام. طبعا نقدر ناخذ توقع نتيجة الاردن والعراق يوم الاثنين؟ ابو هادي ان شاء الله 2-1 بالعراق بعد التمديد في. الله يبارك فيك ان شاء الله. استاذ حيدر، طبعا منتظرين مباراة الاردن والعراق يوم الاثنين يوم 29/1/2024، شنو توقعك النتيجة الاردن والعراق؟ ان شاء الله العراق. ايش قد؟ 1. على راسي. يلا ممنون منك. حب عبوس حبيبي ابو هادي، يوم الاثنين الاردن والعراق ممكن النتيجة؟ نعم. وحقها تراك لبست بنصف النهار بالبصرة، فزنا عليهم 2-1، تنتهي 3-2 للعراق. حياك، يعني نهزم النشامه او تجيني. حياك حياك حبيبي استاذ حسنين، يوم الاثنين الاردن مع المنتخب العراقي، ممكن النتيجة والتفاؤل؟ باكر ولدنا ان شاء الله 2-1. حياك الحبيب وكفو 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 وكفو. ساجد حبيبي، باكر لعبة الأردن والعراق، شنو النتيجة؟ إن شاء الله 2-1. حياك الحب. عن تعريف أستاذ حيدر حبيبي شلونك؟ حيدر تعرف العراق صعد الدور ال 16، المباراة المقبلة أمام المنتخب الأردني، فالنتيجة لا أكثر. إن شاء الله أتوقع أن 3-2 أو 3-1. 3-2. 3-2. الله يسلم من حلقك حبيبي. ممنون. ماذا؟ حبيبي محمود. عن مباراة الأردن والعراق. إن شاء الله 2-1. حياك الحب. ممكن توقعك مباراة الأردن والعراق يوم الاثنين؟ إن شاء الله 2-1 للعراق. حياك الله حسون عزيز. العشق أبو جنة. العراق يفوز 3. هذا العراق يفوز. على الأردن؟ على الأردن. يوم الاثنين يوم 29/1/2024 حبيبي. الحب الاردن والعراق. عادي وجهة نظرك. صافي حبيبي، العراق والاردن يوم الاثنين كاس امم اسيا 2023. والله توقعات حبيبي استاذ محمد 2 ان شاء الله العراق. جيد. برنامج حمود ابو هاجر يتجول بالشارع الميساني. السلام عليكم ابو علي حبيبي. طبعا تعرف اليوم يوم الاثنين المنتخب بالدور 16، مباراتنا امام الاردن، ممكن النتيجة اللي ببالك؟ حبيبي 2-0. المن؟ الله ان شاء الله، الله يسمع من حلقة. الله اكبر. عشق حمادة ابو علاوه حبيبي، توقعك للنتيجة؟ حبيبي 5-5. المن؟ 5. الله الله، شنو التفاؤل هذا؟ ان شاء الله ان شاء الله خير ان شاء الله خير ان شاء الله خير.